افتح اوكي لكن يوم 6 بلس ده. اوكي خلاص هذا يو، كفي يو، كفي كفي بنور. كفي. أوف. سيف ثاني. اوكي ما في صوت لكن يوم الو. يلا اوكي. مين سلطان جاء ها يلا سلطان. كذا. how much this one 1729 الحمد لله يوم اجا اخذ زبون من جد. طلعوها الحين يطلعونها كلها. nobody touch any bag اوكي كيس كيس. قلت لكم عيب عليكم ما في صوت حرام. سكر والله. stop the video